السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي اتم صحة واحسن حال. النهاردة هنعمل اكلة جميلة جدا. هنعمل النهاردة الفول المقلي. الفول المقلي كلنا وجبة بنحبها، اكلة شعبية جميلة جدا. انا معايا هنا فول نقعاه. ممكن انت تنقعيه قبلها بساعتين 3 او تنقعيه زي كده وتحطي له مية سخنة وتسيبيه يتنقع فيها. ومعايا كمان بصلاية متوسطة مقطعها بالشكل ده كده. هشوحها كده في شوية زيت. اول ما تتشوح بالشكل دوت هبدأ انزل عليها بمعلقة توم بالشكل ده، واشوحها شوية صغيرين، مش هحمر التوم علشان عايزة طعمه يفضل فيه التقلية. معايا هنا طماطم كنت مسبكاها يعني، وكنت بعصرها عشان افرزها، وخدت منها جزء كده للفول. طبعا هي كده كده اوريدي مسبكة، فهنزل عليها بكوبايتين مية. ممكن تحطي له ميه سخنه مغليه او تحطي له ميه من الفلتر، زي انا حطيت له كوبايتين ميه من الفلتر. وهبدا انزل عليها بالتوابل. التوابل بتاعتي هحط لها مكعب مرق، وهحط لها معلقه صغيره كمون، معلقه صغيره فلفل اسمر، وكمان احط لها الملح بتاعها واظبطه. اول لما تغلي غلوتين كده هبدا انزل عليها بالفول، اصفي الفول. الفول دوت انا غسلته كذا مره قبل ما انقعه، علشان خاطر اطلع منه اي شوائب. ومعلومة ليكي برضو، اي بقوليات زي العدس والفول لازم تغسلهم كويس جدا، بيبقى فيهم المية بتاعتهم بتبقى لونها ابيض كده عامل زي البودرة. انتي اغسليها كويس جدا ولحد ما المية بتاعتها تبقى صافية، علشان المية البيضة دي بتعمل انتفاخ وما بتبقاش كويسة. فانتي اغسلي البقوليات بتاعتك كويس جدا. هنحمر كمان بطاطس. والفول خلاص استوى وطفيت عليه. وكمان عملت البتنجان المخلل. احنا عملنا البتنجان قبل كده، عملنا طريقته هنا على القناة. هندوق بقى كده الفول بتاعنا. وكمان البطاطس والبتنجان القمر بتاعنا ده. ايه رأيكم بقى في وصفتنا النهاردة؟ لو عجبتك اضغطي لي لايك، واللي اول مرة يشوف قناتي يشترك ويفعل زر الجرس علشان يوصله اشعار بكل فيديو جديد بننزله. اللايك يا حبايب قلبي بيدعم الفيديو. استودعكم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.